في الفضاء المغاربي هناك حرب خفية تدور رحاها بين الجزائر والمغرب، حرب بلا جيوش ولا أسلحة تقليدية، خسائرها بالدرجة الأولى استنزاف الاقتصاد والتشويش على توجهات الرأي العام، وتتمدد خسائر هذه الحرب إلى تخريب البنى التحتية والنظم الاستراتيجية، الأمر الذي دفع الجزائر لتفعيل قبتها النارية. فماذا عن هذه الحرب الخفية؟ وما هي أبرز أسلحتها الهجومية والدفاعية؟ ولماذا وصفت في التقارير الغربية بالمنعطف الخطير في الصراع الجزائري المغربي؟ وما هي حقيقة القبة النارية الجزائرية للدفاع السيبراني؟ ينفرد هذا الفيديو بتفاصيل تنشر لأول مرة، تابع للنهاية. مرحبا بكم. إنها حرب رقمية أو بالأحرى سيبرانية، كونها تدور في الفضاء السيبراني على الشبكة العنكبوتية، وهي حرب استنزاف خطيرة يجند فيها أفراد بارزين في المجال التقني يمتلكون قدرات استثنائية في تطويع واستخدام البرمجيات الحديثة، ولديهم أفكار وخطط تدميرية من شأنها التأثير على إمكانيات الطرف المستهدف وإحداث أكبر ضرر في أمنه ومقدراته البشرية والمادية، وذلك من خلال استغلال الثغرات والتسلل إلى نظم الحوسبة في مؤسساته وشركاته، بل وحتى وزاراته ومراكز صنع قراره ومواقع الأفراد ذوي الشخصيات الاعتبارية. ولتنفيذ الهجمات في هذه الحرب يعول على أسلحة رقمية غير تقليدية تتمثل في طيف واسع من البرمجيات ضئيلة الحجم التي تحمل أنواع من الديدان والفيروسات الرقمية، تصنف بحسب طريقة عملها وتأثيرها إلى 3 فئات أساسية، وهي السريعة العدوى والمقيمة والمتعددة الأغراض، وجلها لا تتسم بالخبث الشديد وكفى، بل ولديها قدرة عجيبة على التكاثر الذاتي داخل أجهزة الحوسبة المملوكة للطرف المستهدف بالهجوم، ومن ثم التجسس أو التخريب أو السرقة أو القيام بهذه الوظائف الثلاث معا. وقد شهدت السنوات القليلة الماضية عشرات الآلاف من الهجمات السيبرانية الكبرى، القليل منها معلن بينما أكثرها محاط بالسرية. وعلى خلفية التوترات الحدودية وقضية الصحراء الغربية، وكذا تراجع العلاقات الدبلوماسية بين المغرب والجزائر، اندلعت مؤخرا حرب سيبرانية تخريبية بين البلدين الشقيقين أسفرت عن خسائر مادية جسيمة. وكانت صحيفة الاندبندنت البريطانية قد نشرت بعددها الصادر يوم الثلاثاء 22 من إبريل نيسان 2025 للميلاد تحقيقا حول أجواء الحرب الباردة بين الجزائر والمغرب وتداعيات الهجمات الرقمية الأخيرة. وأشارت الصحيفة إلى تبني مجموعة مغربية أطلقت على نفسها اسم فانتوم أطلس تنفيذ هجوم سيبراني واسع النطاق استهدف مواقع هيئات ومؤسسات حكومية جزائرية، من بينها مؤسسة البريد والاتصالات. وقد أسفر الهجوم عن تسريب أكثر من 13 جيجا بايت من المعلومات الحساسة، والتي اشتملت على بيانات شخصية لآلاف الأفراد وأوامر تحويل أموال ومستندات إدارية سرية، إضافة إلى وثائق داخلية صادرة عن وزارة العمل الجزائرية. وفي المقابل أعلن عن هجوم جزائري مضاد تم تنفيذه من قبل مجموعة أطلقت على نفسها اسم جبروت ديزاد، استهدف الولوج إلى مواقع عديدة تابعة لهيئات ووزارات مغربية
من بينها وزارة الإدماج الاقتصادي والمقاولة الصغرى والتشغيل والصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. وقد أسفر الهجوم عن تسريب معطيات حساسة وبيانات شخصية تتعلق بما يقارب 2 أجير مغربي، إضافة إلى بيانات تخص كثير من الشركات والمقاولات المغربية. ووصف الهجوم بأنه الأكبر في الحرب السيبرانية بين البلدين. وفي بيان لها أشارت المجموعة المهاجمة إلى أن هذا الاختراق الكبير جاء ردا على ما أسمته بتحرشات مغربية لمنصات ومواقع إلكترونية تابعة لمؤسسات رسمية جزائرية. ولم يكن هذا الهجوم السيبراني المتبادل هو الوحيد من نوعه بين الجزائر والمغرب، بل سبقه عديد من الهجمات الخطرة تم الكشف عن بعضها، منها هجوم مغربي قامت به مجموعة أطلقت على نفسها القوات السيبرانية المغربية، أسفر عن تسريب 34 جيجا بايت من البيانات الحساسة الخاصة بوزارة الصناعة الصيدلانية الجزائرية، كلها يتعلق بملفات تغطي الفترة من 2019 إلى 2025 للميلاد. وعلى الجانب الآخر نفذت فرق جزائرية على مدار 15 يوما متواصلة فيض من الهجمات السيبرانية. وبحسب ما هو معلن فقد أسفرت هذه العملية عن اختراق وتعطيل عشرات المواقع المؤثرة في المغرب، منها موقع الوزارة المنتدبة لدى رئيس الحكومة المكلفة بالعلاقات مع البرلمان، وموقع وزارة الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية والمياه والغابات. وعن هذا الهجوم قال السيد حسن خرجوك الخبير في الأمن السيبراني والنظم الرقمية إنه يندرج تحت مسمى هجوم الحرمان من الخدمة الموزعة. وأضاف إن هذا النوع من الاختراق يعمل القائمون عليه على جمع أكبر عدد من الحواسيب لتهاجم في وقت واحد موقعا بعينه بغرض إرباك قدرته على التحمل. وفي إطار أحداث وتداعيات هذه الحرب أفصحت وكالة الأنباء الجزائرية عن تعرض موقعها للاختراق أكثر من مرة، وأقرت بأن هذه الاختراقات تسببت في حجب موقع الوكالة لفترات متفاوتة، إلا أنها طمأنت جمهورها والهيئات المتعاملة معها بأن قاعدة بيانات الوكالة ظلت بمنأى عن أي ضرر. ومؤخرا نشرت مؤسسة تراند ميكرو اليابانية المتخصصة في الأمن الرقمي تقريرا دوليا تحت عنوان إعادة التفكير في الأساليب الدفاعية السيبرانية، أشارت فيه إلى أن الدفاعات الرقمية الجزائرية نجحت في إحباط نحو 30 مليون تهديد سيبراني خلال العام الماضي فقط، منها أكثر من 19 مليون تهديد طال عناوين البريد الإلكتروني. وتنوعت الأسلحة المستخدمة في عمليات الهجوم ما بين برمجيات اختراق وفيروسات خبيثة. وفي تصريح له أشار المدير الإقليمي لمنطقة شمال إفريقيا في تراند ميكرو السيد أشرف سراج إلى أن ما طرأ على الذكاء الصناعي من تطورات غير مسبوقة أوجد طيف واسع من الحلول للهيئات والمؤسسات في الجزائر، إلا أنه في ذات الوقت جلب تحديات مختلفة في مجال الأمن السيبراني عقدت المشهد الرقمي وأفضت إلى زيادة كبيرة في التهديدات التي يمكن أن تعرض العمليات والبيانات الحساسة للخطر. وفي سياق متصل أفضى تقرير حديث لمؤسسة إكسفورد أناليتيكا المعنية بالاستشارات والتحليلات الاستراتيجية إلى أن التصعيد في الحرب السيبرانية بين الجزائر والمغرب
له تداعيات خطيرة على الأمن القومي للبلدين، حيث تؤدي الهجمات السيبرانية إلى تفاقم التوترات الداخلية بسبب إضرار القراصنة بخدمات إنتاج وتوزيع الكهرباء والمياه والاتصالات، قد تدفع إلى فوضى وصعوبات في الحياة اليومية للمواطنين، بل ويمكن أن تؤدي إلى تعطيل التجارة الخارجية من خلال إحداث اضطرابات في البنية التحتية الحيوية مثل الموانئ والطرق البحرية. وكان الرئيس عبد المجيد تبون قد حذر من خطورة هذه الحرب، مشيرا إلى أن الجزائر تواجه حربا سيبرانية مسعورة للتشويش على البناء الوطني، وأنه يتعين تفعيل منظومات المواجهة الرقمية لصد الهجمات السيبرانية المباغتة، والقيام بكل ما يلزم لتأمين وحماية السيادة الوطنية. وفي تصريح له أشار رئيس أركان الجيش الوطني الشعبي إلى أن المنظمات التخريبية صارت تعمل على استغلال وتطوير وسائل تكنولوجية لأغراض التجسس والتخريب، والعمل على فك الرابطة الوثيقة التي تجمع بين الشعب ومؤسساته، ونحن لهم بالمرصاد. وأضاف: لقد حققنا نتائج مشجعة على صعيد الأمن السيبراني ومنع الجرائم العابرة للحدود التي تستخدم الفضاء الرقمي. وأكد أن عمليات الدرك الوطني متأهبة على مدار الساعة للتعامل مع أي تهديد سيبراني خارجي، وأنها نجحت مؤخرا في كشف اختراقات خطيرة ومنعت تسريب معلومات وبيانات حساسة كادت أن تقع في أيدي جهات معادية. وفي إطار ترتيب الأولويات للمواجهة في الحرب السيبرانية والحد من تداعياتها، أعلنت الجزائر عن رفع حالة الطوارئ في منظومتها الدفاعية الرقمية وتفعيل نظام درع الحماية الرقمي، أو بالأحرى القبة النارية للحماية السيبرانية، والتي تتألف من حوائط نارية مركزية تنشط في الفضاء السيبراني الوطني على مدار الساعة لرصد أي هجوم محتمل وسد الثغرات التي قد تنشأ أثناء الأنشطة وتبادل المعلومات في نظم الحوسبة المفتوحة. ولرفع مستوى المنظومة الدفاعية الجزائرية يتم التحديث المستمر لأدواتها وبرمجياتها وتنظيم دورات تدريبية مكثفة ينخرط فيها العاملون في هذه المنظومة للتزود بما يستجد من أدوات وبرمجيات رقمية متقدمة قادرة على العمل بشكل استباقي. يقول السيد منيع السبتي وكيل الجمهورية الرئيسي للقطب الجزائي الوطني إن عديد من الهجمات السيبرانية الخطرة التي تعرضت لها الجزائر مؤخرا تم إحباطها والكشف عن مرتكبيها، وأننا بصدد الملاحقة القانونية لمرتكب الجرائم الرقمية العابرة للحدود والمهددة لأمن البلاد. وشدد السبتي على أهمية نشر الوعي لدى عموم المواطنين بالاستخدام الآمن للشبكة العنكبوتية وتفعيل وسائل الحماية الاستباقية قبل الولوج في الفضاء السيبراني، وذلك لتفادي تهديدات الاختراق والتجسس وسرقة البيانات ونشر الأخبار الزائفة المشتتة للعقول. شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.